السلام عليكم الناس الكل. اليوم عملت الفيديو هذا بما انه الكومبيتيسيون تاع لينيم قربت. نعرف اللي برشا ما حضروش في خدمة لايرو، فما 3 سيونس ولا 4 سيونس الاخرانيين، ومش مشكل مانيش اللوم، نعرف قراية نعرف دفوارات وكذا. اما راو ايرونوتيك موش صعيب، جست شوية ريشيرش وبرشا غرام. عنا 3 كي تشارج في لينيم، عنا بلانور وعنا لافيون موتوريزي وعنا درون. خلينا على الاقل اليوم نعرفوا بارتي كبيره باش نستحقولها في خدمتنا الجايه، اللي هي بارتي الكتريك. عندنا لي كومبوزون الكتريك باش نستحقولهم كيلكو سوا في لي زافيون موتوريزي ولا في الدرون نفسهم. ESC الكترونيك سبيد كنترولر، عندنا لي باتري ليبو، وعندنا لي موتور براشلس. اليوم باش نبروغراميو لو سي باش نتستيو الموتور براشلس، باش نعرفوا لي ديفيرون مود دو بروغراماسيون تاع لو اس سي. بالنسبه للموتور اهم كاركتيرستيك فهم اللي هو النومبر دو كافي. باغ اكزومبل هذه 1400 كافي اللي هو نومبر دو تور بار مينوت بار فولت. يعني سيبوزون انت باش تاليمونتيها باتري 12 فولت، تضرب 12 فوا 1400 كافي تعطيك نومبر دو تور بار مينوت. عندنا لي باتري ليبو نتاعنا 1 فولت 40 سي 1500 مليون بير اور. سي عندها لي 3 سوتي نتاع الموتور، بالطبيعة لي كونيكتور تشراهم وتلحمهم وحدك، وعندها لاليمونتاسيون، وعندها لي 3 فيل هذوما. بالنسبة للفيل روج والنوار جي ان دي والفي سي سي نتاع لاليمونتاسيون، وعندنا الفيل اورانجي ولا اصفر فيل نتاع السينيال. نورمالمون باش تدخل كوموند راديو تعطي سينيال للفيل الاورانجي. احنا مثلا باش نتستيو لو سي نتاعنا نجمو نتستيوها بوتونسيومتر. نجيبو اردوينو نانو بوتونسيومتر، سينيال لازمها تخرج على سورتي بي دبليو ام. دونك شوفوا لي سورتي في الكارتا نانو نتاعنا انهم بي دبليو ام. تلقاو من دي 2 حتى لدي 12 نستعملو فيهم بي دبليو ام. دونك ما تخرجش بي دبليو ام في لي بور الاخرين، الأ زيرو حتى الأ 7 اللي هما دي زونطري انالوجيك. بار اكزومبل السينيال نتاعنا باش تخرج على دي 2، دونك فيلم تاع السينيال لورونجي. باهي حاجة أخرى أو ميم طون هذه تخرج لك 5 فولت للاردوينو نانو، وتخرج لك 12 فولت للموتور. بروغراميو الكارتا. نتعداو البروغراماسيون تاع لو اس سي. فما سيكل معين تخدم بيه لو اس سي، نفهموه بالسونري اللي تطلعو لو اس سي.
اذا كان باش ندخلو للبروغرام تاع لو اس سي انتر بروغرام مود ثراتل لازمها تكون اب، تسمع 2 فوا سونري، بعد 2 فوا سونري، بعد تسمع موسيقى، معناتها انت تو دخلت للبروغرام. اذا كان باش تخرج من البروغرام مود كيت بروغرام مود ثراتل داون، بعد ما تسمع 2 فوا سونري بعد 2 فوا تهبط الثراتل. تو اذا كان دخلت للبروغرام عندك دي ديفيرون شوا. شوا الاول تسمع مره برك سونري، انت تو باش تبروغرامي البريك فريناج. 2 سونري باتري تايب، 3 سونري كات اوف مود، 4 سونري كات اوف ثريشولد. اذا كانت تسمع لون سونري ستارت اب مود، لون سونري بعد شورت سونري تايمينج، بعد لون سونري 2 فوا سونري شورت سونري سيت اب سيت اول تو ديفولت باش ترجعها كما جات من المصنع، والا اخر اوبسيون اللي هي 2 لون سونري باش تخرج بالبروغرام. تو يسوفي دخلت الكعبه من هذوم باش تلقى لي بارامتر نتاعهم. عندك البريك فريناج باش تحطو اوف ولا اون انتي، والنومبر نتاع السونري كيف لي زوبسيون الاخرين الكل. باش نبروغراميو الموتور البوتونسيومتر نتاعنا هو الثراتل، دونك نحطو ثراتل اب على الاخر بوتونسيومتر. دو بيب بعد 2 سونري بعد موسيقى، دخلت البروغراماسيون انت تو سونري 2 سونري 3 سونري 4 سونري سونري لون سونري لون سونري شورت سونري لون 2 سونري شورت 2 سونري لون. تو باش تعاود السيكل من جديد. احنا تو حطينا ثروتل داون، يعني خرجنا من البروغراماسيون. دونك تو اذا كان باش نعليو الموتور باش يخدم.